الاخوان، كما كتشوفوا هي السيارة اللي خدينا. كنتمنى كل شيء يقول تبارك الله اللهم بارك. هذه هي السيارة الخوت اللي خدينا، اللي ان شاء الله غادي نولوا نسافروا بها ونبارطاجيو معكم المغرب الحبيب. راكم عارفين الاخوان، الفيديوهات ديالي انا راه كلهم كنمشي فيهم غير في الطاكسي ولا في الكار. واي واحد الاخوان نيته حسنه راه غيوصل للمبتغى ديالو. ربي يسخر لينا هذا الشيء الاخوان. ماشي لحقنا وصلنا ليه، راه وصلنا ليه بالتماره والعذاب. وكاينين شي ناس غادي يقول لك وانت اش من تماره وعذاب كنتي كدوز؟ والله الا دوزت اخويا التماره بالله وربي جازاني. كنت زوين في قلبك، ربي ما غيخيبكش، والله ما غيخيبك بالله. انا سبحان الله العظيم اي حاجة كنحلم بها كيحققها لي الله. علاش؟ لان القلب ديالي من الداخل فيه واحد النقطة اللي بيضاء، ما كنبغيش المضرة الانسان. ما عمرني نويت شي حاجة شي واحد نويت لي شي حاجة خايبه، ديما كنبغي الخير الناس. هذاك الشيء علاش الاخوان ربي كيسهل، هو هادشي اللي كاين. دابا انا بارطاجيت معكم الطوموبيل، كلشي يقول اللهم بارك، وتحياتي لكم والله يسهل عليكم تتوما، يا ربي تسهل عليكم. كنتمنى من القلب ديالي.